هنا سؤال جميل. لو حالة نيمونيا وجات لي بعد العيان بيديني هيستوري انه لسه جاي له upper respiratory tract infection وبعد كده complicated بنيمونيا، دي تختلف من فجأة في young healthy adult دي اللي شفناها اللي ايه ادينا دوكسيسايكلين عشان كفر الميكوبلازما واحتمالات اخرى. هنا دي راجل كبير جالي upper respiratory tract infection followed by ايه شفنا اعراض ايه نيمونيا، الفيفر والكاف والاكسبكتوريشن الى اخره. in patients with chronic cardiopulmonary disease كمان بيقول لك انا عندي يعني or in patient يعني ممكن يكون العيان يجي يقول لك كمان انا عندي ايه cardiopulmonary disease، فيا اما اداك history of recent infection followed by secondary infection هنا هو حصل في الشيست او اللنج، يا اما اصلا جاي عنده هارت فيلير اي كونديشن كرونيك كارديو بالمونري ديزيز وبدا وجاله نيمونيا. في الحاله دي انا عارف معظم الاورجانيزمز اللي هتيجي بعد الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن او في عيان كرونيك كارديو بالمونري ديزيز وجاله نيمونيا، دي عارف ان معظم الاورجانيزم غالبا هتستجيب للبنسلين، ولذا ايه من الافضل تشويس ليهم هيكون ايه بنسلين جي سيمبل ستريت فورورد. عيان جاله نيمونيا في ايج ما هوش اليانج هيلثي ادلت الايج الاكبر، وبعد كده جا بيقول لك ان هو following upper respiratory tract infection ادي بينيسيلين جي، كان عنده chronic history of cardiopulmonary disorder وجاله نيمونيا، غالبا الاورجانيزمز هنا من اللي بتستجيب للبنسلين في يعني almost all معظمهم، واقدر ادي ايه بنسلين جي كفيرست ايه امبيريكال ترايل عند العيانين دول. ونوع الاسئله ده بيتسال كتير جدا عشان نبقى في الصوره. والى اللقاء مع السؤال الاخر باذن